حدثت هذه القصة في عام 1981 في محافظة الفروانية بالكويت. كان هناك رجل متزوج ولديه 3 أبناء تبلغ أعمارهم 9 و7 و6 سنوات. طلبت الزوجة منه أن يأتي لها بخادمة بسبب زيادة المجهود الذي تقوم به. بالفعل استجاب الزوج لها وذهب إلى مكتب استخدام للخادمات بالكويت، وطلب منهم أن يأتوا له بخادمة منزلية يكون عمرها ليس بصغير ولا بكبير لكي تستطيع العمل مع زوجته في متطلبات البيت. فأخرج له صاحب المكتب كتالوج بصور لبعض الخادمات الذين يريدون أن يأتوا للعمل بالكويت. ظل هذا الزوج يقلب في الكتالوج إلى أن ظهرت له صورة خادمة ذات جمال يفوق الوصف. نظر إليها هذا الزوج بالصورة وسأل صاحب المكتب: هل من المعقول هذه خادمة؟ قال له صاحب المكتب: نعم، هذه الفتاة تود العمل كخادمة بالكويت، إن أردت استخدامها فنأتي بها لك. قال له هذا الزوج: نعم، أود استخدامها. بالفعل تم استخدامها وحضرت إلى البيت معهم، وكانت ذات جمال مثل التي رآها في الصورة وأكثر. عندما رأتها الزوجة انصدمت من هذا الجمال الغير محدود، وقالت لزوجها: هل هذه خادمة بالفعل؟ قال لها: نعم، هذه التي استطعت استخدامها من إحدى مكاتب الاستخدام. قالت له: ليس من المعقول أن يكون كل المتقدمين للمكاتب بهذا الجمال، لما لم تأتي لنا بخادمة ليست بجميلة بهذه الدرجة؟ أنت الذي اخترتها لنا وليس المكتب. قال لها الزوج: أوددت إحضار لك خادمة متوسطة العمر حتى تستطيع مساعدتك في متطلبات البيت، وهذه كانت من ضمن الصور بالكتالوج. ولأن الزوجة كانت تحتاج لخادمة معها بالبيت وما باليد حيلة، وافقت على توظيفها. فكانت هذه الخادمة تهتم بنفسها من ملابس وتزيين وخلافه، لدرجة أن جيران الزوجة تكلموا معها وقالوا لها: كيف توافقين على تشغيل خادمة عندك بالبيت بهذا الجمال؟ ما تخافين على زوجك وأولادك؟ قالت لهم الزوجة: لماذا الخوف عليهم؟ هذه جاءت لتعمل معنا بالمنزل مثلها مثل الخادمات الآخرين. ومع الوقت بدأ الزوج يتقرب من هذه الخادمة، فلاحظت الزوجة بعض الأشياء الغير طبيعية على الخادمة والزوج، ولكنها كانت ليست متأكدة من شيء. وفي أحد الأيام كان الزوج والزوجة في العمل والأبناء في المدارس. رجعت الزوجة إلى البيت وهي تعلم أن 2 من أبنائها من المفترض أن يكونوا قد رجعوا من المدرسة ويكونوا بالبيت الآن. دخلت الزوجة البيت فوجدت هدوء لم تعتاد عليه داخل البيت، فلا يوجد أي صوت لأبنائها. ظلت الزوجة تنادي على أبنائها وعلى الخادمة، لا أحد يرد. فتوجهت الزوجة لتبحث عنهم في غرف البيت، وأثناء البحث فتحت غرفة الأطفال وكانت هناك الصدمة. وجدت أبنائها غارقين في دمائهم وأجسادهم تم التمثيل بها. انهارت الزوجة وظلت تصرخ وأغمي عليها على الفور. سمعوا الجيران ذلك فجاءوا إلى منزلها مسرعين، فوجدوا الزوجة مغمى عليها عند باب المنزل، وقد حضر في هذا الوقت أيضا الزوج من عمله. قال للجيران: ماذا بها؟ قالوا: لا نعلم. سأل الزوج على أولاده أين؟ فلا أحد من الجيران يعلم شيء. دخل الزوج المنزل سريعا ليبحث عن أولاده، فدخل غرفتهم ليرى نفس المنظر التي رأته الزوجة. انصدم الزوج أيضا وأغمي عليه من الفجعة. دخل الجيران وراء الزوج ليروا هذا المنظر أيضا، فتم إبلاغ رجال الأمن على الفور، وأخذوا الزوج والزوجة للمستشفى وهم في حالة الإغماء. وبعد إسعافهم داخل المستشفى استفاقوا، فتم توجيه لهم السؤال من رجال الأمن: من الموجود عندكم بالبيت غيركم؟ قالوا: ولدنا الكبير موجود عند جدته، ومن المفترض أن يكون المتواجد بالبيت الخادمة. قالوا لهم: من هذه الخادمة؟ فأعطوا رجال الأمن معلوماتها. قام رجال الأمن بالاستعلام عن هذه الخادمة ليعرفوا هل هي داخل الكويت أم لا، لكنها كانت لا زالت داخل الكويت. فتم البحث عنها إلى أن وجدوها داخل السفارة الباكستانية في الكويت، وكانت كل ملابسها التي ترتديها دماء وفي حالة هستيرية، لدرجة أن الأشخاص بالسفارة لم يعرفوا ماذا بها ولماذا مظهرها هكذا. فتم إبلاغ الأمن من قبل السفارة، فجاءوا على الفور وتم القبض عليها.
وبدأ رجال الأمن في التحقيق معها. قالوا لها ماذا حدث؟ قالت هذا الزوج وعدني بالزواج وكانت بيننا علاقة حب، وظللت أنتظر لعدة أشهر أن يوفي بوعده ولكنه لم يفعل ذلك. فقال لي بعد كل هذه المدة أنه كان يلعب بي ولا يريد الزواج مني. هنا قررت هذه الخادمة الانتقام منه فقامت بقتل أولاده بلا رحمة. تم إحالة الخادمة للمحاكمة، فرأت المحكمة أن حالتها النفسية غير طبيعية فتم تحويلها إلى الطب النفسي. فكان تقريرهم أنها تعرضت لضغوط نفسية بسبب خداع الزوج لها، الأمر الذي أدى بها لما يشبه الجنون. فتم الحكم عليها بالمؤبد نظرا لحالتها النفسية التي كانت عليها. ولكن في عام 1990 أثناء الغزو في الكويت فتحت السجون وخرجت هذه الخادمة من السجن مع كثير من السجناء. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.